أسوأ شخص يأكل قطط الشارع. لو سمحت ايش بتسوي؟ عم بترك بيع الاكل لبسانات الشارع. بس بهذه الطريقة انت بتوسخ المكان وبتأذي الناس، وهذا الاكل مضر للقطط اساسا. انت شو دخلك؟ لبسانات بتاكل اي شيء. اوف دكتور مياو. اوه ايش الطريقة الصحيحة لإطعام قطط الشارع؟ نحط اكل جاف مخصص للقطط بصحون نظيفة، وايش كمان؟ وما نرميهم بشكل عشوائي بالشوارع عشان ما نأذي البيئة ونضر بالأماكن العامة، وما نوسخها. وما نوسخها طبعا. هيا قول لهم احترم بيئة المياه.